أسألك سؤال بسيط في بداية الحلقة. كم مرة حسيت إن حياتك وقفت من بعد 2019؟ وكم مرة حسيت إن كل حاجة من بعدها بتحصل لك هي أصلا حصلت لك قبل كده، أو حصلت معاك بأسلوب تاني، أو شفتها بس بصورة تانية، أو إنك عايش في روتين يومي كل يوم هو بنفس المواقف والمشاعر والأحداث، وإن فعلا حياتك متلخبطة واقفة من بعد 2019. كل المطلوب منك دلوقتي انك تجيب سماعتك الجميلة وتقعد في مكان هادي وتقفل النور، علشان احنا النهاردة هنفتح باب الغرفة 13 ونتعرف على أسرار ما وراء الطبيعة، منها موضوع الحلقة. فاكر لوجو علبة لافاشكري اللي هي البقرة اللي بتضحك من غير ما تروح تدور عليها على النت؟ أنا بس عايزك تفتكر شكلها وتقول في سرك دلوقتي، في حلق في مناخير البقرة ولا لأ؟ طب فاكر كمان لوجو بوكيمون؟ ديلو كان فيه اسود في الاخر ولا لا؟ قبل ما تجاوب انا عارف اجابتك كانت ايه، ومستنيها من كل واحد في التعليقات، علشان انا واثق ان كلها هتبقى اجابة واحدة. بس تعالى في الاول احكي لك قصة كده على السريع حصلت مع مناضل افريقي شهير، واللي اتسمت نظريته باسمه، وهي اللي بتتكلم عن ان الواحد بيفتكر احداث ما حصلتش في حياته على انها حقيقة وحصلت فعلا، وهو نيلسون مانديلا. في سنة 2010 أطلقت باحثة اسمها فيونا بروم نظرية بعنوان تأثير مانديلا، وفيها بتحكي إن مانديلا مات في السجن في الثمانينات من القرن الماضي، وكمان قالت إنها شافت أخبار وقتها بتأكد فعلا إنه مات، وكمان مسجلين جنازته. ولما سألت ناس كتير عن الموضوع قالوا إن هم كمان متأكدين مليون في المية إن هم شافوا الخبر ده من زمان. ولكن الصدمة تيجي هنا، إن في الحقيقة ده ما حصلش أصلا، وإن نيلسون خرج من السجن في سنة 1990، وكمان تم انتخابه في 1994 رئيس لجنوب أفريقيا، ومات في عام 2013 بعد عمر 95 سنة. استغربت مش كده؟ طيب أنا مش من شوية سألتك على لوجو البقرة بوكيمون وإنت جاوبت في سرك، وإجابتك كانت إن في حلق في مناخير البقرة وديل بوكيمون فيه أسود في الآخر. طيب تعالى أوري لك الصور اللي هتكشف لك إنه عكس كده تماما. اتصدمت تاني مش كده؟ طيب على فكرة مش لوحدك اللي جاوب الإجابة دي، لأن عدد كبير على السوشيال ميديا جاوبوا نفس الإجابة. وجرب كده مع حد جنبك تسأله نفس السؤال، هتلاقيه جاوب نفس إجابتك ومتأكد منها مليون في المية. طيب ده إيه علاقته بإنك حاسس إن حياتنا وقفت من مدة معينة وإنها بتتكرر كل يوم؟ دي بقى نظرية نهاية العالم، واللي حصلت في 2012، والاتنين مؤثرين في حياتك دلوقتي وبشكل كبير. فاكر الفيلم اللي نزل ساعتها كان بيتكلم عن نهاية العالم؟ في نفس السنة انتشرت الأخبار عن إن نهاية العالم قربت. لا، وفي كتير بيقولوا إنها حصلت فعلا، وإن من ساعتها إحنا عايشين في عالم موازي، أو دخلنا ثقب أسود. طيب بالراحة كده وهشرح لك واحدة واحدة. في نظرية بتقول إننا في 2012 فعلا الكون انتهى، بس ما حسناش بده لأننا دخلنا ثقب أسود أو عالم موازي. طيب هتسأل نفسك دلوقتي وتقول لي إزاي وكالة ناسا مأكدة إن أي حاجة بتدخل في الثقب الأسود بتموت أو بتنتهي للأبد؟ هو فعلا لو أي حاجة دخلت الثقب الأسود في الكون بتنتهي وتتفرتك في ثانية، لكن لو في حالة
إنها دخلت في وسط الثقب مش هيحصل لها حاجة. يعني لو مشيت في مسار وسط الثقب الأسود بتفضل سليمة، لكن لو انحرفت يمين أو شمال بتنتهي. وده نفس المسار اللي احنا فيه دلوقتي، بس نتيجة إننا دخلنا الثقب الأسود اللي هو معروف بالمكان اللي بيقع فيه الزمان، اتعمل أكتر من 1,000,000 نسخة للكون في عالم موازي لينا، وإني أنا وإنت وكل البشر بقى فيه مننا نسخ كتير. علشان كده انت بتحس اوقات كتير ان في موقف حصل وهو حصل لك قبل كده ومتأكد انه حصل فعلا، وده نتيجة العالم الموازي للثقب الاسود، او موقف حصل عكسه اصلا في الحقيقة، وده نتيجة تأثير مانديلا. بس الحقيقة بقى ان الموقف ده ما حصلش اصلا قبل كده، وان الحاجة اللي بتفتكرها زمان بصورة معينة هي حصلت بس بصورة تانية عكسها تماما. وبيرجع تأثير مانديلا برضو بسبب تداخل الأكوان الموازية دي في بعضها. يعني اللي انت بتشوفه أو بتفتكره حصل هو حصل عكسه، أو ما حصلش أصلا. ده مش بيبقى انت أصلا، ده بيبقى نسختك في العالم الموازي. يعني هبسطها لك، انت من شوية كنت متأكد من إجابتك تريليون في المية إن سورة لافاشكري فيها حلقة، وإن بوكيمون دي لونه أسود، لكن الحقيقة طلعت عكس كده، لأن كل واحد فينا له نسخة في الكون الموازي لينا، وهم بقى عندهم الصورة دي فيها حلق فعلا، وبوكيمون ديله أسود. طيب، بعد كل ده في حاجة بتأكد صحة النظريات دي وإنها فعلا حقيقية؟ لحد دلوقتي لأ، بس بعض العلماء اقترحوا إنه يقوموا برحلة فضائية بره المجرة بتاعتنا، ويفضلوا مكملين في المسار اللي العلماء قالوا إن هو ده مسار نهاية الثقب الأسود، ويشوفوا هل بالفعل في أكوان موازية أو نسخ من الكون بتاعنا ولا لأ. لو ده حصل يبقى فعلا النظرية صح 100%. لكن فكر كده شوية مع نفسك وشوف من وجهة نظرك أنت، بعد إجابتك على الصور دي بنفس الإجابة الغلط اللي جاوبها ناس كتير غيرك، وإن كلنا حاسين إن العالم فعلا واقف من سنة 2019، أو الأيام بتتكرر بروتين غريب، وإن ساعات بتحصل حاجات بتبقى متأكد إنها حصلت قبل كده وهي أصلا ما حصلتش. هل ده فعلا حقيقي والنظريات دي صح، ولا ده مجرد صدفة وأوهام علماء؟ في الآخر أنا مش برجح النظريات دي ولا بقول إن دي الحقيقة، لكن أنا بوصلك الأفكار الدارجة واللي بتتقال حوالينا. مستني رأيكم في التعليقات، ولو عجبتك الحلقة ما تنساش تعمل لنا لايك وشير علشان ننتشر أسرع، واشتراك للقناة وتفعل زر الجرس علشان تشوف فيديوهاتنا أول بأول. شكرا على وقتك الجميل، أشوفكم في حلقة جديدة. سلام.